هي ما تجيش الدار. حلو بالله. والله. واش كيعاود عليك الدار؟ والله ما قالت لي ما تجيش. سير بات في شي بلاصة اخرى. شتي خليك دير لنا ديك النسر مالك؟ هما كعاو على الفرحة. علاش تفرح؟ انا ماشي ما كرهتش. سؤال مهم هذا، سؤال ما فكرتني فيه الوالدة ديالي. ما كرهتش نحيد توني انا ديك الوقيته صاحبي، تنقول لك راه عرفت محمد، لا محمد غادي يقطع لي الفلوس، يدي لي الفلوس، عاد يدي لي الفلوس على الكوفره اللي ضربت، ويدي عاود يدي لي الفلوس على التوني، وبقى لي لا بري. بالعكس هو خاصو يخلصك. والله انت سعيد عرفتيه هو. قال لك واش بصح دارك فلوس؟ الو. حيت مشيتي للكوفره. اش داك ضرب؟ شكون اللي قال لك ضرب؟ شغلك انت. بزاف هادي. عاد تجيب دير. وسير انت. والله قال لك بحال ما تعرفوش انت. تعرفوا مزيان. وكي ماركيتي يا حمزة فهمتي؟ بحال دابا جا بينالتي ومشيتي ضربتيه وماركيتي. لا ماشي هو الكوفره، ماشي هو. لا لا ماشي. هي راك ماركيتيه، راك ربحتي فرقه. لا الخدمة. هو اللي غيقطع لك. ولا لا لا حمزة نقدر. علاش مشيتي ليه؟ نفهمها في بينالتي وكيما فهمش في الكوفره، حيت الكوفره صعيبة واش فهمتي؟ مشيتي لا تحملتي مسؤولية ماركيتيها. داك ليه كنت قلتيها هو ديما وكنت قلتيها. وضربها بلا كوش ما طلع علينا. هي ما تجيش الدار. حلو بالله. واش كيعاود عليك الدار؟ والله ما قالت لي ما تجيش. سير بات في شي بلاصة اخرى. شتي خليك دير لنا ديك النسر مالك؟ هما كعاو على الفرحة. علاش تفرح؟ انا ماشي ما كرهتش. سؤال مهم هذا، سؤال ما فكرتني فيه الوالدة ديالي. ما كرهتش نحيد توني انا ديك الوقيته صاحبي، تنقول لك راه عرفت محمد، لا محمد غادي يقطع لي الفلوس، يدي لي الفلوس، عاد يدي لي الفلوس على الكوفره اللي ضربت، ويدي عاود يدي لي الفلوس على التوني، وبقى لي لا بري. بالعكس هو خاصو يخلصك. والله انت سعيد عرفتيه هو. قال لك واش بصح دارك فلوس؟ الو. حيت مشيتي للكوفره. اش داك ضرب؟ شكون اللي قال لك ضرب؟ شغلك انت. بزاف هادي. عاد تجيب دير. وسير انت. والله قال لك بحال ما تعرفوش انت. تعرفوا مزيان. وكي ماركيتي يا حمزة فهمتي؟ بحال دابا جا بينالتي ومشيتي ضربتيه وماركيتي. لا ماشي هو الكوفره، ماشي هو. لا لا ماشي. هي راك ماركيتيه، راك ربحتي فرقه. لا الخدمة. هو اللي غيقطع لك. ولا لا لا حمزة نقدر. علاش مشيتي ليه؟ نفهمها في بينالتي وكيما فهمش في الكوفره، حيت الكوفره صعيبة واش فهمتي؟ مشيتي لا تحملتي مسؤولية ماركيتيها. داك ليه كنت قلتيها هو ديما وكنت قلتيها. وضربها بلا كوش ما طلع علينا.